بسم الله، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم تحليه بارده هذا الصيف. عندنا لهنا الفلون بالفاكهه، ان شاء الله تعجبكم هذا الوصفه اليوم. عندنا لهنا في طبسي درت حبيبه تاع الانانا والتفاح، ودرت الكيوي، حبيبه تاع البنان، ولهنا لي فريز، ولهنا عندي الكاطو تيبير هذوك صح. عندي لهنا الفلون تاع الشكاره تاع الكيلو. لهنا في كاسرونه راني درت الليطره تاع الحليب، ودرت تسعة مغارف تاع الفلون يكونوا مقبنين. تبغوا ديروا الفلون تاع كراميل تاع كل واحد كي يبغي يدير الفلون تاعه. انا كان عندي الفلون تاع الكيلو راني درته. بغيتو ديروا تاع القابصه تاع الكراميل ديروا، لكم الاختيار. لهنا في مول راني دهنته بشويه تاع الزبده، تبغوا ما تدهنوش ما تدهنوش، انا فايته دهنته. عندي لهنا لي فريز نديروه من تحت، وانتم اي فاكهه تكون عندكم ديروا، ما ديروش كيما اللي درت انايا، كل واحد والمقدور تاعه. درنا لهنا لي فريز ورانا نديرو في البنان ونكملوا كاع الفاكهه تاعنا. هذا التحليه قلت لكم تجي بارده وتجي مليحه هذا الصيف، تجي مليحه بزاف. تبغوا ديروا اي فاكهه قلت لكم، تبغوا تفاح ولا لي فريز ولا كاين مشماش، كاين الخوخ، كل واحد وش يدير. نكملوا لهنا الفاكهه تاعنا كامل، والفلون تاعنا راه طاب وخليناه شويه يدفى. دروك نكملوا البنان. تما درت فرشه مع فرشه، نديروا لهنا لي فريز. انا من يكون لي فريز ويكون الفاكهه هكا ماذا بيا نديرو هكا تحليه بارده، نديرو خطره بنادم نفرحوا وليداتنا هذا الصيف. يجيكم ضيف على غفله انك هكا تحمروا وجهكم بنادم والعائله تاعكم. دروك نكملوا الفاكهه تاعنا وعليها نديروا الكاطو. الكاطو اي الكاطو تبغوا، هادو بتي بير هادو الصغار هذا نديروه، فتوه لهنا كاع الكاطو نديروه فوق الفاكهه. وهاد الفاكهه ماذا بيكم تخلوها في الفريجيدان تبات ليله كامله باش تجبد لكم، ولا درتوها الصباح ديروها الحشيه كولوها. انا تقلقت عليها تمتم غير باش نوري لكم كي جات، تما ما خليتهاش تبرد بزاف. نتوما ماذا بيكم تخلوها تبرد لكم مليح وتجمد مع الفلونش تاعي يبغي يجمد. نكملوا الكاطو تاعنا. دروك نفرغوا الفلون تاعنا فوق الفاكهه بتشرب كامل هذاك الفلون. نجيبوا البابي سيلوفان ونغطوها ونديروها في المجمد. تبغوا ديروها غير من تحت ديروها غير في الفريجيدان. قلت لا خدمتوها الصباح الحشيه تجبدوها، ولا درتوها نقولوا هكا مع الحشيه هكا، ولا خلوها تاع الغدوه ان شاء الله قد ما تجمد وتاكلوها ان شاء الله بالصحه والستر. رانا غلفنا كامل هذاك السني تاعنا، نغلفوه مليح. ها هي جمدت لنا الفلون تاعنا، رانا جبته. هي بالحق ما تقلقت عليه انايا، ما خليتهش يجمد مليح. شو ما شاء الله جاب الالوان. كان عندي حبيبه تانيك تاع لي فريز خليتهم على جهه، زوقتهم من الفوق. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها، والسلام عليكم.